أخبر الحقيقة حتى لا يهتز صوتك. 1 2 3. تحية قلبية لأرواحكم النقية والجميلة. بتشكركم كتير لاختياركم الفيديوهات لتشاهدوه، وبقدر وقتكم الثمين. هاد أول فيديو لإلي بالقناة. القناة اللي عم بشتغل عليها من 5 شهور، قضيتهم بتجهيز نفسي طاقوي وعتادي، وكنت عم بدور على اسم للقناة، وكان في اقتراحات كثيرة من أصدقاء كثر، وحابب أشكر الناس والأصدقاء والأهل اللي ساعدوني وساندوني وشجعوني لحتى هاللحظة، لأني عمل القناة وأحكي لأنه في عندي كتير أحكي، في عندي حب كتير جواتي حابب أعبر عنه. أول شي حابب أحكي عن التحديات اللي مريت فيها بحياتي، ونظرة خاطفة سريعة مشان ما أطول عليكم كتير. كطفل جيت لهالدنيا ومعي كم هائل من المحبة والنور جواتي، وقوبلت ببرمجة وانحطيت بصناديق مثلي مثل كل البشر تقريبا. كإنسان ولدت بالشرق الأوسط المليان عنف، كبت لكل شيء، والبيئة كانت قامعة للطفل جواتي والطفولة بشكل عام، والطفل ضمن البالغ. كسوري عشت حالة فقدان لقدرتي عن التعبير عن نفسي بفضل القائد الأسد وابنه، وعدم الإحساس بقيمتي كإنسان. ككردي حسيت حالي غريب ببلدي. الثقافة كانت ممنوعة، منها الكتب وتعليم اللغة وتعلم اللغة والمسرح والألوان وتقريبا كل شيء، وحتى الأسامي للأطفال كانت بفترة من الفترات ممنوعة. وبالتزامن مع منع اللغة الكردية انجبرت على تعلم اللغة العربية بالمدرسة، فبشكل تلقائي بلشت أحس بالكره تجاه اللغة العربية والعرب أنفسهم. والشيء اللي ساهم بهالمشاعر هي البيئة السياسية بالبلد وسياسات الدولة، واللي بينها فرق تسد وإكراه بالآخر، لأنه الدولة كانت تحكم الناس على أساس الخوف، بتخوف كل طائفة من الطائفة الثانية، بتخوف القومية هاي من القومية هاي ويلا هجموا على بعض. كذكر تعلمت أنه لازم أكون رجال، والرجال قوي ما بيحس أو ما بيعبر، ما أنه متصل بأحاسيسه، ما بيبكي الرجال. كذب هالشي، لأنه الرجال القوي والجميل مو بس قوي، هو اللي بيعبر عن أحاسيسه، هو اللي بيحتضن أحاسيسه، بيحتضن الأنثى جواته، وقتها بيصير جميل وقوي، والقوة من الجمال. السؤال اللي كان بيوترني لفترة هو هل يا ترى أن كلامي رح ينقبل من قبلكم، من قبل الناس؟ كلامي أول شيء اللي رح بطرحه. وصلت لقناعة أنه أنا ماني هون لحتى انقبل أو اشتغل على هدف أني انقبل، أو حتى أني انخرط بالحياة على شكلها الحالي على الكوكب. الحياة اللي بنعيشها وبندمر الطبيعة، بندمر فيها أنفسنا. وقناعة تانية أني هون لحتى أغير بكل شيء، ابتداء من داخلي وانتهاء بخارجي. بظن أنه كلامي رح يتم مقاومته بشكل شرس، لأنه رح يبدو للوهلة الأولى كلام خيالي فلسفي روحاني ما بيجيب خبز ولا يمت للواقع بصلة، ولكني بأكد أنه
واقعي كتير، بس إذا تأمل الواحد وتعمق بنفسه الواقع بيضل أغرب من الخيال. بس الواحد يبلش يشوف الواقع بعيون نظيفة من دون فلاتر. من الأشياء اللي ساعدتني لأرتقي فوق برمجتي وتخلص منها ولا زال، لأنه هي برمجة عميقة، جذورها عميقة باللاوعي. بلشت أتعرف على الصناديق اللي كنت جواها، سواء كانت صناديق دينية، قومية، طائفية، عرقية، لونية، نوعية، أي صناديق كانت. أول شي تعرفت عليها، وهالصناديق كانت بتحددني، يعني بتحط لي حدود وبتقيدني، وأنا عكسها تماما. أنا وأنتو نحن كائنات ما لها حدود أبدا. الشيء الثاني إنه ما بقى شفت حالي ضحية لظروف لا حول لها ولا قوة. أنا عنصر أساسي وقوي وفعال بخلق الحياة اللي بدي أعيشها لإلي ولغيري، بإني ساعد حالي. أولا قعدت مع حالي كتير وسألت مين أنا وشو عم بعمل هون. سألت حتى وصلت لجواب مقنع بالنسبة لي، حاسس إنه حقيقي. والجواب هو إنه أنا الوجود نفسه، أنا الحياة نفسها، الخلق، الطاقة، الكون، الوعي. وبعض الناس بتسميه، أو كتير من الناس بتسمي هالشي الله. بالنسبة لي كلمة الله ما فيها توصف الشي اللي ما بيتوصف، أو أي كلمة من هدول الكلمات اللي قلتها. أنا الحياة نفسها بتتعرف على نفسها من خلال جميع المخلوقات من دون استثناء، سواء بشر، حيوانات، أشجار، نباتات، كواكب، مجرات، مجرات، أكوان، جراثيم، شياطين وجن، أي شيء بدك يعني. الحياة تتعرف على نفسها من خلال كل المخلوقات، لأنه كل مخلوق له وجهة نظره الخاصة فيه. التأمل ساعدني كتير ولا زال، والتأمل له أنواع كتير. شو هو التأمل وطرائقه وتبسيطه، لأنه أحيانا في ناس بيعقدوا التأمل مع كلمات معقدة وحابب أبسطها كتير. الموسيقى ساعدتني كتير، الموسيقى اللي إلها ذبذبات متناغمة مع الطبيعة وبترجع صحة الجسد والروح والذهن. وأكتر شي ساعدني هو احتضاني للمجهول واحتضاني لجميع مشاعري، وخاصة الخوف، وتحدي لنفسي من خلال السفر العشوائي، وسماحي للهواء بأنه ياخدني من مكان لمكان، مثل الدراويش الجوالين. نمت بالشوارع والحدائق، وأكلت من الزبالة، وانصدمت بكمية الأكل المهدور اللي لسه صالح للأكل. عشت حياة رهبان فترة، وكنت بسأل المحلات إذا كان عندهم خبز أو أي أكل راح يكبوه قريبا قبل ما يسكروا. تعلمت التواضع والتقدير الحقيقي للكنوز والثروات اللي حاليا وكانت دائما متوفرة لنا على الكوكب وفينا كأفراد وجماعة. وأخيرا أدركت أنه كل شيء مريت فيه، كل الظروف اللي مريت فيها، كل الناس اللي بحياتي، حتى حياتي كطفل، أنا اخترت كيف رح أعيش، شو رح أمر فيه، مين أبي، مين أمي، بيئتي، كل شيء أنا اخترته قبل ما أجي على الكوكب. هالكلام ممكن يكون غريب بالنسبة لك. نيتي من وراء القناة أنه أساعد حالي وحالكم، أنه نستكشف أعماقنا ونشوف
شو فينا طاقات إبداعية، شو فينا نخلق بالحياة على الكوكب، نستخدم الإمكانات المتوفرة لنا خاصة بالعصر هذا. شو هو المانع؟ نستكشف كل هالأسئلة سوا. وما عم أدعي أني كائن مستنير ولا أني كائن مثقف عنده كل الأجوبة لكل الأسئلة. بالعكس، أنا لساتني عم بتعلم، والتعلم لا نهاية له، وبفرح كتير بس إنه فيني أعبر حاليا عن أفكاري، عن مشاعري، عن آرائي، وجهة نظري، وأكثر شي عن المحبة اللي جواتي. وضلوا بخير وسلام. شكرا.